سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بكم في قناتي، قناة كوينز كيتشن. اليوم وصفتنا وصفة بسيطة سهلة في متناول الجميع اللي هي سباغيتي. راح نشارك معكم طريقتي، نتمنى انها تعجبكم وتنال اعجابكم. اذا عجبتكم الوصفة خلوا لي ارائكم وتعليقاتكم هادوك الشابين في كومنتير. ما تنسوش تبارتاجيو الفيديو مع اصدقائكم واحبابكم هكذا باش تزيد تكبر القناة ديالي. نجوزو مباشرة لطريقة التحضير. بسم الله. أول حاجة حطيت الماء يغلي في كسرونة، زدت عليه قطعة صغيرة تاع المارغرين وشوية تاع الملح هكذا باش نحط فيه سباغيتي ديالي يطيب. خلوه يطيب مليح باسكو من بعد ماشي راح نزيدو نطيبوه، يعني خلوه يدخلو طياب مليح. ديروا كمية سباغيتي حسب أفراد العائلة ديالكم. خليته طويل يعني ما قصيتوش على زوج، وانتم ديروا كيما تحبوا. بعد ما يغلي لي راح نحركه مرة على مرة هكذا باش ما يلصقليش كامل في بعضه البعض. في هذا الوقت راح نوجدوا لي بولات تاع الفيونداشي ولا البولياشي ديالنا، نحطوا عليهم لي زيبيس اللي هما فلفل الكحل، فلفل عكري حلو، شوية راس الحانوت وبيان سور الملح. نضيف ايضا زوج مغارف كبار تاع لا شابلور هكذا باش لي بولات ديالنا يجوا طريين من الداخل. نزيد نرابي عليهم زوج سنينات تاع الثوم، والثوم اللي يقعد لي راح نضيفه في لاصوص طوماط ديالي فوالا. ونزيد ايضا عليهم كميات تاع الكزبر، كما تقدروا تستعملوا المعدنوس. انا ما نحبش ريحه تاع المعدنوس بزاف، سي بوغ سا نحب نستعمل بزاف الكزبر. راح نخلطهم كامل مع بعض، يعني ندخل هذوك لي زيبيس في البولياشي ديالي، وبعد هذا راح نبدا نشكل لي بولات ديالي. درت الحجم ديالهم مويا يعني ماشي كبار بزاف وما ديروهمش صغار بزاف تاني. راح نكملهم كامل بنفس الطريقة، نوجدهم بجهة ونحطهم. وبعد ما كملت كامل لي بولات ديالي راح نجوزو دوكا لاصوص طوماط. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو فيها حوالي زوج مغارف كبار تاع الزيت، مغرف كبيرة تاع طماطم مصبرة، عندنا 4 فصوص تاع الثوم، عندنا زوج وريقات تاع الرند، وعندنا شويه تاع زعتره. لي زيبيس عندنا فلفل الكحل، فلفل عكري حلو، شويه راس الحانوت، فلفل عكري حار والملح. عندي حبيبه تاع طماطم مرابيه تكون متوسطه في الحجم ديالها. نجوزو لطريقه التحضير. في طنجره حطيت زوج مغارف تاع الزيت، غير يسخنوا هادوك الزوج مغارف تاع الزيت راح نحط معاهم الثوم ديالكم، غير تحطوه قليوه في هذيك الزيت هكذا باش ما يتحرق لكمش. وراح نضيف عليه مغرف كبيره تاع طوماط كونسونطري، نقليها مليح في هذاك الزيت باش ما تطلقليش القروصه ديالها ومن بعد في لاصوص. وحاولوا ما تحطوش لي زيبيس مع الزيت وهي سخونه باش ما يتحرقوا لكمش ويعطيو لكم هذاك الجو المر في لاصوص ديالكم. نقلي هذيك طوماطيش مليح، وبعد هذا راح نضيف عليها طماطم اللي كنت رابيتها، قلت لكم حبه متوسطه في الحجم ديالها، نقليها هي تاني. بعد هذا نروح نضيف لي زيبيس ديالي هكذا باش نضمن باللي ما يتحرقوليش. باه نمرق الطاجين ديالي جبت كميه تاع الماء، راح نضيف عليها ساشي تاع جومبو مرق الدجاج. تقدروا تمرقوا بالماء عادي، لكن كي تستعملوا الجومبو هكذا راح يجي الطبق ديالكم بنين خير. نحركو مليح، ندوب كامل هذاك الجومبو في الماء ونروح نمرق به الطاجين ديالي. راح نضيف شويه تاع الزعتره، ونضيف ايضا زوج وريقات تاع الرند. نخلي لاصوص ديالي حتى تغلي ونبدا نحط لي بولات ديالي ونخليهم يطيبوا. راح نغطي عليهم ونخليهم يطيبوا.
بعد ما طابوا لي بولات ديالي راح نحيهم بجهه، ولاصوص ديالنا كيما راكم تشوفوا راهي عاقده وثقيله. راح نحط سباغيتي ديالي جوست ما يتشرب لي هذيك لاصوص، ونطفي عليه ونشوفوا سباغيتي ديالنا في صحن التقديم. فوالا، وهذا كان الطبق ديالنا لنهار اليوم، سباغيتي بصلصه حمراء. صدقوني يجي كراف بنين. نتمنى انكم تجربوا طريقتي، واذا عجبتكم خلوا لي تعليقاتكم هذوك الشابين. شوفوا كيفاش جاي شهيتكم في الجنه ان شاء الله. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم واحبابكم، هكذا باش تزيد تكبر القناه ديالي. تهلاو في رواحكم، تلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله وفي وصفة أخرى. كانت معاكم كوينز كيتشن، سلام.